استغفر الله ربي من كل <سؤال> ذنب واتوب اليه <سؤال> استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه لا حول ولا قوه الا بالله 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 سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم نصر من الله وفتح قريب نصر من الله وفتح قريب بسم الله الرحمن الرحيم يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات, يا قاضي الحاجات. يا قاضي الحاجات يا كافي المهمات يا كافي المهمات يا كافي المهمات يا كافي المهمات يا رافع البنيات يا رافع البنيات يا رافع البنيات يا, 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 يا حلال المشكلات يا حلال المشكلات يا حلال المشكلات يا حلال المشكلات يا مجيب الدعوات يا مجيب الدعوات يا مجيب الدعوات يا, يا رافع الدرجات يا رفع, يا رفع الدرجات يا رفع الدرجات يا رفع الدرجات بسم الله الرحمن الرحيم أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إيه يردني الرحمن بذكر الله تغني عني شفاعتهم شيئا بذكر الله تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني دل في ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله, آه بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء هو السميع العليم خلق الانسان من صلصال كالفخار وخلق الجنه فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله في الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع شيء في الأرض ولا في السماء السماء او السميع العليم اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته حتى من خلقك أو استأثرت بك في علم الغيب في علم الغيب عندك أنت عن جعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي اللهم اني اعوذ بك من الهم والحزن واعوذ بك من العجز والكسل واعوذ بك من الجبن والبخل واعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه لا حول ولا قوة إلا بالله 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 سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم نصر من الله وفتح قريب نصر من الله وفتح قريب بسم الله الرحمن الرحيم <سؤال> <صدا> يا, قاضي يا, قاضي يا, قاضي يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات يا كافي المهمات يا كافي المهمات يا كافي المهمات يا كافي المهمات يا رافع البليات يا رافع البليات يا رافع البنيات يا, يا المشكلات حلال المشكلات يا حلال المشكلات يا حلال, يا حلال المشكلات يا حلال المشكلات, يا, حلال المشكلات يا مجيب الدعوات يا مجيب الدعوات يا مجيب الدعوات يا رافع الدرجات يا رافع الدرجات يا رافع الدرجات يا بسم الله الرحمن الرحيم ومالي أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يريد الرحمن بذكر الله تغني عني شفاعتهم شيئا بذكر الله تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني دل في ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين بسم الله الرحمن الرحيم <applause> بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء. هو, السماء هو السميع العليم خلق الانسان من صلصال كالفخار وخلق الجان فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله في الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع شيء في الأرض ولا في السماء او السميع العليم اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن عمدك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قدوك. أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت بك في علم الغيب في علم الغيب عندك أنت جعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي اللهم إني أعوذ بك من الحمد والحزن وأعوذ بك من العجز والكسر واعوذ بك من الجبن والبخل واعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال استغفر الله ربي رب من كل ذنب, واتوب إليه. من كل ذنب واتوب اليه استغفر الله ربي, رب ربي رب رب من كل ذنب واتوب اليه استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه لا حول ولا قوة إلا بالله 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 سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم نصر من الله وفتح قريب نصر من الله وفتح قريب بسم الله الرحمن الرحيم يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات, يا قاضي الحاجات. يا قاضي الحاجات يا كافي المهمات يا كافي المهمات يا كافي المهمات يا كافي المهمات يا, يا, يا رافع البنيات يا رافع البنيات يا رافع البنيات يا حلال, يا, حلال يا, حلال يا حلال المشكلات يا حلال المشكلات يا حلال المشكلات يا حلال المشكلات يا مجيب الدعوات يا مجيب الدعوات يا مجيب الدعوات يا رافع الدرجات يا رافع الدرجات،, الدرجات يا رفع الدرجات يا رفع الدرجات بسم الله الرحمن الرحيم لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن إيه يردني الرحمن بذكر الله تغني عني شفاعتهم شيئا بذكر الله تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني دل في ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين بسم الله الرحمن الرحيم <applause> بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء هو السميع العليم خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع شيء في الأرض ولا في السماء او السميع العليم اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاءك أسألك بكل اسم ولك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك وعلمته أحدا من خلقك أو استأثرت بك في علم الغيب في علم الغيب عندك أنت جعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي اللهم إني أعوذ بك من الحمد والحزن وأعوذ بك من العجز والقلب وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال